السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي نحضر معكم في هذا الفيديو سلطة ديال خيزو او الجزر مشرمل، كيجي زويون ولذيذ. اذا خوتي خليكم معايا. عندي هنايا خيزو حيده له القشره، فرقه هكا على جوج، ويتغسل في الاول مزيان بشوية ديال الخل. المهم خليكم معايا. غادي ناخذ كوكوت، فين غادي نسلق هاد الخيزو. بسم الله. غنزيد له الماء، بسم الله، الماء الكافي فين يتسلق. صافي غادي نزيد له واحد شوية ديال الملحة، شوية ديال الملحة. صافي نسد الكوكوت ونديرو يتسلق. من بعد ما يتسلق وغادي نرجع معكم. خيزو هو بعد ما تسلق هو باقي سخون، خليوش يتسلق بزاف. صافي دابا غادي ندير له الشرموله ديالو، غنخليه يبرد شوية. بما وجدت له الشرموله ناخذ واحد المقله، بسم الله. غندير له القزبر والمعدنوس، صافي درت القزبر والمعدنوس مقطعين. دابا غادي نزيد العطريه، ندير الكمون، غادي نزيد عليه شوية ديال الخرقوم، غير شوية. وغادي نزيد تحميره او الفلفل الحلو، ندير شوية بزايد باش تعطينا اللون. وغندير واحد شوية الفلفله الحارة، غير شوية على حسب الذوق. غندير الملحة، عندي هنايا الحامض مصير مقطع هكا طريفات، كيعطي واحد المذاق زوين الخيزو. وفي الاخير عندي الزيت، زيت المائدة. صافي نخلطو هادشي، غنديه فوق البوطه يتشحري واحد شوية ماشي بزاف، باش نزيد عليه هاد خيزو. صافي. بعد ما تشحرات لي هاد الشرموله، هانتوما كيف كتشوفوا كتجي زوينه. دابا غادي نزيد عليها هاد خيزو، بسم الله. خلطو مزيان باش تدخلوا ديك الشرموله. جربوه كيجي زوين ولذيذ. حطوه هكا في طبيصلات سلطة. صافي هو تخلط ليا. خوتي هذه هي السلطة اللي حضرت معكم ديال خيزو او الجزر، كتجي زوينة ولذيذه خصوصا في هذا الوقت ديال الصيف. نتمنى تعجبكم وتجربوها. نتمنى ايضا خوتي تشاركوا في القناة باش يوصلكم الجديد. خوتي خليتكم على خير وتهلاو في راسكم.